عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مقطع جديد من لعبة PUBG Mobile. اليوم لو نجلدهم لو يجلدونا. بسم الله. اخوان رجعنا لكم. يا اخوان لا تنسوا اللايك والاشتراك، لايك مهم لايك. طبعا يا اخوان راح نسوي سلسلة نلعب كوماندو. راح نجيبه بأسرع وقت. اخوان واحد أرسنا علي اسمه ما ادري اعرف وينه. صار شو صار هاي؟ اطلع لازم فوق. يلا هذا مكان النواب يعني صراحة. نصعد يلا لازم بس بس. اوكي يا اخوان انسوا اللي صار هسه انزل. اصبر وعلى الان اسطوري. لا لا واحد جا راح شرد. روان نسوي سلاسل. فكرنا المساعدة. يا والله يا رب ما نقدر. ليش قاعد اسمع واحد وراي؟ بعد حاط scope. واحد هناك. بس بقول عليه على مسالم، بس تأكد من مسالم شباب. مسالم صار ما ادري وين راح. حلو. اويني اويني ارتاح قلبي. لا ايش حتى كان مسالم ما ادري، بس لا ترى اسلحة مو معقولة. بس واحد لا دكلة. قتله يمكن. طبعا شباب واحد غدرنا، يلا عادي شباب. يعني انا بالنوع اللي ابد ما اغلط، ابد ما اغلط، ابد ولا اغلط ولا اغلط، بس اكفر. طبعا يا ابو الشباب رجعنا. يا رب مو هذا طماطم. لا يا اخوان هي مضمون، مضمون 1,000,000,000%. خاطر الطيارة bot مضمون، مضمون الخسارة قصدي الفوز مضمون، بس تعال النجوى تبي فوق. طبعا يا شباب توجهت. يعني هسه واحد تجي، شوف شوف، احا قلب. اخوان، انا عندي حساسية مال الموت، يعني ما عندي حساسية مال خسارة، بس مال خسارة، فوز ما عندي. ان شاء الله. لا ويلي، اطلع من ال game، اطلع. لا كذي، لا لا، bot bot. بس شوفوا لي، بس باعوا ايش قد bot. شنو مسالم بطيخ هذا؟ لكن خال هذا ال bot بالمترو. هذا أكثر واحد مستفز بالمترو كله، مترو الملكي طبعا. بعدين ننزل عليه واحد جو، راح نموت. هنا عنده shotgun حلو. اسمعوا لي، جانا واحد ثاني. ما الأمر؟ ماذا نفعل؟ كيف أفوز؟ شنو؟ طبعا يمكن قدام قائد الطيارة. هنا وصلنا لكم بهذا الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك. لا لا، خل نفسي الخل كتلته، الخل كتلته. هلا خال لو عن. طبعا شباب، اعذرونا على البوتيتا، قصدي اعذرونا على التقصير شوي. طبعا لا لا، شنو راح نبقى خاتلين هنا؟ بوش هذول 12 واحد راح اسلبهم وتسلب. بس شوف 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 اللقطة، بعدين نسوي محترف هنا، محترف محترف درجة أولى. شوف شوف شوف، شفتوا؟ شوف شوف، الله. نرجع لنيت. يا رب تجي النص، يا رب تجي النص. سلسلة وقت الله يهديني ويا زلمة ورا الكبر، يلعن أبوك. راح التقييم. لا عزقت، يلا عادي، نلعب ال game الثالث. يلا نلعب ونجيكم، بس راح نفوت هيك بنص الطيارة ونجيكم. ما شاء الله نفسي تبو الطيارة. طبعا شباب، طلعت من ذاك ال game لانه نفس قائد الطيارة جاني مرة ثانية، فطلعت من ال game، طبت هذا ال game. ان شاء الله نخسر. طبعا يا شباب، الحمد لله قائد الطيارة ما طلع ستيفن، الحمد لله يعني. طبعا الحمد لله. يلا نمشي. شباب، وصلنا هنا. يعني ان شاء الله الله يوفقنا بهذا ال game. شوفوا اللعب، بس شوفوا الانتقام من ما اعرف منو. يلا بقى، واحد جوا، باقي واحد فوق. شنو قاموسا هذا الكبير؟ شباب، هذا ابوه من استنى استنى استنى. شوفوا يا شباب، علموا الحق مو مني. خوش طبعا شباب، راح نموت مضمون 1,000,000%. هذا واحد، هذا من الثاني. شوفوا الفرق وهني، شوفوا شوفوا، هاي شوية صرنا محترفين شوية. اجا واحد عشان هاي. يا اخوان، واحد بلعني. يا اخوان، بربكم المفروض هسه انا، يلا عمي، هنا لا تنسوا زر ال like، لو ما ادري ايش لعبت. يلا زر ال like، اشتراك، سلام.